السلام عليكم. نبلش اليوم بالاستقراء الرياضي، البرهان بالتدريج. خلينا من التالي الحسابية ومن التالي الهندسية ودراسة جهة الاضطراد. ناخذ اليوم الاستقراء الرياضي أو البرهان بالتدريج. الاستقراء الرياضي السنة متوقع كثير. الاستقراء الرياضي أو يسمونه البرهان بالتدريج. البرهان بالتدريج بالنسبة للاستقراء الرياضي بيلو شرطين. الشرط الأول نبرهن صحة العلاقة من أجل أصغر عدد طبيعي معطى في نص السؤال نبرهن صحة العلاقة من أجل أصغر عدد طبيعي معطى في نص السؤال. رقم 2 نفرض صحة العلاقة من أجل n، ونبرهن صحة العلاقة من أجل n زائد 1، ونبرهن صحة العلاقة من أجل n زائد 1. هذلنا شرطين الاستقراء الرياضي. أول شرط نبرهن صحة العلاقة من أجل أصغر عدد طبيعي معطى في نص السؤال، يعني 0 1 2 حسب صيغة السؤال يبين معنا. 2 نفرض صحة العلاقة من أجل n، ونبرهن صحة العلاقة صحتها يعني نفسها هي العلاقة من أجل n زائد 1. خلينا ناخذ مثال عليه. مثال: أثبت أنه مهما كان العدد الطبيعي الموجب تماما إن كان هاي العلاقة اللي بده يعطيني اياها بدنا نحاول نثبتها بالاستقراء الرياضي أو البرهان بالتدريج يسمونه. 1 للتكعيب زائد 2 للتكعيب زائد 3 للتكعيب إلى آخره زائد n مكعب يساوي n مربع في n زائد 1 للتربيع على 4. هذا السؤال اللي بدنا نشتغل على أساسه. هذا السؤال على كل حال أثبت أنه مهما كان العدد الطبيعي الموجب تماما إن كان العلاقة الطرف الأول يساوي الطرف الثاني. بدنا نثبته باستخدام الاستقراء الرياضي. خلينا نرجع على دروسنا القديمة مشان ما يصير بي خربطة. إذا قال أثبت أن أدرس جهة الاضطراد المتتالية، نستخدم دراسة جهة الاضطراد. إذا قال أثبت أن المتتالية حسابية، نستخدم قانون المتتالية الحسابية، أنه نعوض مكان كل n زائد 1 ويطلع معنا المتتالية نفسها وبزيادة عدد. إذا طلب أثبت أن المتتالية هندسية، نعوض مكان كل n زائد 1 ويطلع معنا المتتالية نفسها بس مضروبة بعدد. اليوم درسنا لا حسابية ولا هندسية ولا دراسة جهة الاضطراد، معناته هي استقراء رياضي. بس يطلب منا أثبت صحة علاقة، نستخدم الاستقراء الرياضي. أثبت أنه مهما كان العدد الطبيعي الموجب تماما n كان 1 للتكعيب زائد 2 للتكعيب زائد 3 للتكعيب إلى آخره، يعني كفي 1 للتكعيب زائد 2 للتكعيب والتكملة للn مكعب يساوي n مربع في n زائد 1 للتربيع على 4. بدنا نحقق الشرطين. الشرط الأول نبرهن صحة العلاقة من أجل أصغر عدد طبيعي معطى في نص السؤال. أصغر عدد طبيعي معطى في نص السؤال نميز حالتين. الحالة الأولى إذا قال أثبت أنه مهما كان العدد الطبيعي n معناته 0، وإذا قال أثبت أنه مهما كان العدد الطبيعي الموجب تماما معناته 1. إذا ذكر موجب تماما نعوض مكان كل n 1 بالنسبة للشرط الأول، وإذا ذكر أنه عدد طبيعي نعوض 0. هنا كاتب لنا
العدد الطبيعي الموجب تماما، معناته راح نعوض واحد مشان ما ننساها، مشان ما ننسى. إذا ذكر عدد طبيعي n يساوي صفر، وإذا ذكر عدد طبيعي موجب تماما n يساوي واحد. بعض مرات قلنا أثبت أنه مهما كان عدد الطبيعي n أكبر أو يساوي الثلاث نعوض ثلاث. يعني إذا ذكر عدد نفسه احنا نعوضه، إذا كتب n أكبر أو يساوي الثلاث نعوض الثلاث، إذا كتب n أكبر من الثلاث نعوض أربعة. بس ما دام دي مساواة ثلاث محسوبة نعوضها. بس المهم أثبت أنه مهما كان عدد الطبيعي نعوض n يساوي الصفر. إذا ذكر عدد طبيعي موجب تماما نعوض n يساوي الواحد. إذا ذكرنا العدد نفسه n أكبر أو يساوي الثلاث نعوض الثلاث. نرجع على سؤالنا. أثبت أنه مهما كان العدد الطبيعي الموجب تماما n، معناته نعوض مكان n واحد. الشرط الأول نبرهن صحة العلاقة من أجل أصغر عدد طبيعي معطى في نص السؤال، وأصغر عدد طبيعي معطى في نص السؤال هو الواحد، لأنه ذكرنا أنه طبيعي موجب تماما. نبرهن الشرط الأول، هذا الشرط الأول. نبرهن صحة العلاقة من أجل أصغر عدد طبيعي معطى في نص السؤال اللي هو الواحد، لأنه إذا يذكر لنا موجب تمام معناته واحد. نبرهن صحة العلاقة من أجل n يساوي الواحد. الطرف الأول هذا يعني هذا لأنه يتسمى طرف أول وهذا يتسمى طرف ثاني. الطرف الأول نعوض. تريد تعوض مكان كل n واحد ويساوي واحد. نروح على الطرف الثاني n الاثنين واحد للتربيع مضروب بواحد زائد واحد للتربيع على أربعة يساوي واحد زائد واحد اثنين للتربيع أربعة مضروب بواحد أربعة على أربعة يساوي الواحد. بما أن الواحد يساوي الاثنين فإن الشرط الأول محقق، وهذا حققنا الشرط الأول. نروح على الشرط الثاني. نفرض صحة العلاقة من أجل n. الشرط الأول خلصنا منه، الشرط الأول خالص. نروح على الشرط الثاني. الشرط الثاني منقسم قسمين. أول شيء نفرض بعدين نبرهن. احنا شلون بدنا نحفظ الاستقرار الرياضي كطريقة إثبات؟ أحفظها. نبرهن نفرض نبرهن نبرهن نفرض نبرهن. الشرط الأول نبرهن، الشرط الثاني نفرض ونبرهن. نرجع هنا نفرض صحة العلاقة من أجل n. نروح نشيل السؤال نسحبه ونذهله ونلزقه هنا. نجيب السؤال نسحبه ونحطه هنا. واحد للتكعيب زائد اثنين للتكعيب زائد n مكعب يساوي n مربع في n زائد واحد للتربيع على أربعة. هذا نسميه الفرض. دائما أول ما تبلش في الشرط الثاني تجيب السؤال وتنزله على حاله اللي هو يتسمى الفرض. الخطوة الثانية بعدها يعني ولنبرهن صحة العلاقة من أجل n زائد واحد. نكتب السؤال ونعوض مكان n زائد واحد، يعني واحد للتكعيب زائد اثنين للتكعيب زائد n مكعب. شوف انت بحاول لا تخربط، بس تريد تعوض مكان n زائد واحد نزيد زيادة، نزود عليه زيادة. واحد للتكعيب اثنين للتكعيب n مكعب زيد عليه، المجموع ينزاد عليه زيادة. يعني قصدنا واحد للتكعيب زائد اثنين للتكعيب زائد n مكعب زائد نفسه هو نفسه نعوض مكان n زائد واحد. n زائد واحد للتكعيب، أيوة المجموع ينزاد عليه زيادة، تزيد عليه المجموع. أما الطرف الثاني لا، الطرف الثاني عوض به تعويض عادي. يعني ها نعوض به تعويض عادي. n زائد واحد للتربيع
n زائد 1 زائد 1 n زائد 2 للتربيع على 4. هذا اسمه الفرض، الطلب. هذا اسمه الطلب. معناته المجموع ننزل هذا الطرف الأول على حاله ونزيد عليه زيادة. كل شيء مجموع ينزاد عليه زيادة. زودنا عليه. الحاز الخطوة الأساسية اللي بعدها كبرهان. البرهان هنا ننطلق من الطرف الأول في الطلب. كل الاستقراء الرياضي نفس الطريقة، وهي هي السهولة به. ننطلق من الطرف الأول في الطلب ونحاول أن نصل إلى الطرف الثاني في الطلب مع الاستفادة من الفرض. احنا شغلنا كله بالطلب، بالطرف الأول والطرف الثاني شغلنا كله بالطلب. بس عاد إذا احتاجنا للفرض، شوف الفرض 1 للتكعيب 2 للتكعيب n مكعب. إذا احتاجنا له نشتغل به. نبلش هنا الطرف الأول بالطلب. ننطلق من الطرف الأول في الطلب مشان تتذكر هاي مين مطلوب. هاي عم مسودة، هاي عم مسودة، بس حط بالك واحفظ الجملة مشان ما تنساها. ننطلق من الطرف الأول في الطلب ونحاول الوصول إلى الطرف الثاني في الطلب مع الاستفادة من الفرض. مع الاستفادة من الفرض يعني احنا شغلنا الأساسي بالطلب الطرف الأول والطرف الثاني بالطلب. ننطلق بالطرف الأول ونحاول نوصل للطرف الثاني، بس زاد نستفيد من الفرض نحاول نستفيد منه. ننطلق بالطرف الأول من الطلب، هذا الطلب هنا، وآخر شيء لازم توصل للطلب. يعني أنت وقت تنطلق من الطلب آخر شيء بدنا نوصل له. بس ما تنسى زاد الشرط الثاني نفرض صحة العلاقة من أجل n. يعني نكتب السؤال على حاله. نبرر صحة العلاقة من أجل n زائد 1. المجموع ينزاد عليه زيادة دائما نسميها الطلب. ننطلق بالطرف الأول بالطلب ونحاول نوصل للطرف الثاني بالطلب. يعني شغلنا كله بالطلب، بس إنه تستفيد من الفرض. خلينا نكتب الطرف الأول بالطلب 1 للتكعيب زائد 2 للتكعيب زائد n مكعب زائد n زائد 1 للتكعيب. الحاز ملاحظين انه من الواحد للان مكعب هو الفرض. اصلا دائما تستفيد من الفرض. الفرض دائما تستفيد منه. 1 للتكعيب للان مكعب، هذا كله الفرض. نشيله ونحط مكان الطرف الثاني بالفرض هنا. نشيل الفرض الطرف الاول نحط مكان الطرف الثاني يساوي. نعوض المكان هذا، نعوض الفرض n مربع في n زائد 1 بالتربيع على 4. في عندك هذا حد الزيادة ما لك علاقة به، بتنزله على حاله. n زائد 1 للتكعيب. المقام مقام 1 الوحدة المقامات يصير معنا هنا بيها ب1 وهي بيها ب4. n مربع في n زائد 1 للتربيع زائد 4 في n زائد 1 للتكعيب على 4. نسحب n زائد 1 للتربيع عامل مشترك. n زائد 1 للتربيع عامل مشترك. يضل معنا بس n مربع هنا، وهنا يضل معنا 4 ب n زائد 1 لأنه بقوسين هي راح نضل بقوس واحد. يعني عندك زائد 4 في n زائد 1 على 4. نشتغل 4 اللي جوا n زائد 1 للتربيع. نشرنا 4 اللي جوا زائد 4 n زائد 4 على 4. متطابقة تربيعية، متطابقة شيئية. الجذر الأول يشرط الثاني الجذر الثالث، ويساوي n زائد 1 للتربيع في n زائد 2 للتربيع على 4. طلع معنا نفس الطلب، طلع معنا الطلب نفسه. ومنه الشرط الثاني محقق.